دن. سلمين عليك. بلاها تلفزيون، خلينا في شغلنا يا ماما واكل عيشنا. عيش جنبك تاكل سكر. على الله حكايتي. زي العروسه زي القمر. انا مش عارفه لوني ليه عامله ده ايه الصراحه، حلوه باين ولا كان بتنجان ولا كانت هتعمل مسقعه. يلا بينا. مساء الورد على القمر. مساء الخير عليكم. صباح القمر على القمر. احلى ايمي. تركيب الشعر فين؟ فين ازاي يعني؟ عايز تعرف المكان. كل الفروع فيها تركيب شعر يروح قلبي. كل الفروع تحت راسي. قبة على القمر. منورة يا ست الكل. والله انت اللي فوق راسي. سلامي من الجزائر. احلى سلام لاحلى ناس في الدنيا واحلى لكنه في النور. منورة يا ايمي. مسا الخيرات. مساء الهنا والجمال. ده فرع روكسي ولا اركيديا؟ لا روكسي اركيديا بيجينا ان شاء الله على خير ان شاء الله. مساء الخير مدام ايمي يا كيداهم. كيداهم ايه بقى؟ اسبوع على الله. وقفين عشان يلا محمود. يا احلى ايمي. بلح. ما تفتحي فرع في الصعيد. وانما انا ناقصه. انتوا شايفين اللي حاصل يا جماعه؟ كأن 100 مليون انا. ربنا يحفظك ويسعدك ويوفقك في حياتك يا رب دايما. يا رب. وربنا اكيد شايف الخير. بحبك جدا يا ايمي وربنا ينصرك. يا رب. يا رب الدعوات يا رب. مدام ايمي انتي طلعتي حراقه قوي كده، انا بهدي النفوس بس. يعني مش فاهمه في ايه يعني. انا نفسي اعرف يعني حد ينزل ترجمه للي بيحصل ده. نفسي حد ينزل ترجمه، ولا هو الموضوع ده نازل من غير ترجمه؟ والله هموت عليكي انك تعملي لي، وكل ما اروح الحمد لله ماجد بيقوم بالواجب. يموت عدوك يا حاج قلبي. انا لسه جايه من اسكندريه على فكره، يا ريتني قعدت، اقسم بالله يا ريتني قعدت. كانش اتحرق دمي الحرقه دي كلها. اقسم بالله العظيم يا ايمي بحبك قوي والله العظيم. نهى. ربنا يخليكوا لي. نهى مين؟ لا هي مش نهى بتاعتنا. الضحكه الحلوه فين؟ جايه على الله. نهارك سعيد من اسبانيا. نهارك زي الفل. ربنا ييسر غربتك يا رب. عسوله. منوره يا ام يوسف يا قمر. ربنا يخليكوا ليا. ربنا يخليكوا ليا بجد. هو انت عندك تاتو عندك ميك اب للعرايس ولا تاتو بس؟ بعمل ميك اب بس مش لكل العرايس عشان اكون صريحه معاكم. اللي انا اسمي ايمي تاتو، بس بعمل ميك اب عادي لما تبقى الحاله طلباني او عايزاني انا بالاخص. ما برضاش ارفض حاجه العروسه. كفايه المرار اللي هي داخله عليه. منوره يا ست الكل قمر. طز في اي حد يزعلك فكك. مالك ليه صوتك حزين؟ لامبورجيني مش لاقيه لها جنط تقريبا. او تبقى تقولي يا اختي لونه مش عاجبني. ايه يعني انا اقول ايه؟ النت كله معاكي. ولع ولع. والتي في ايمي وبس معلم. ولع ولع. الحمد لله. الله المستعان. انا مش حابه ده والله. انا الموضوع كله ان انا كنت عايزه اجيب الدكاتره تعمل نفس عروضي. دكتور النحت، دكتور التجميل، دكتور السنان، دكتور التغذيه. شهره يا رب لك الحمد بحبكم. انا موجوده. قناه او غير قناه انا موجوده وشغلي موجود وثابت وجودي بقالي كام سنه من ساعه ما جيت من بره. وبره يا رب لك الحمد برضه وانا شغاله بره، لان كل مجتهد نصيب. بكل مجتهد نصيب. جت عندنا بقى بحبك قوي ونفسي اقابلك واسلم عليكي لاني شخصيتك جميله وانتي حد طيب قوي وجميله خالص بشخصيتك. الحمد لله. ربنا يخليكوا لي يا رب. مدام ايمي هتكون امتى في التجمع؟ لسه رايحه الاربع ايام اللي فاتوا وعملتهم تك تك والله. قمرايه اصلا انتي والله وذوقك وجميله. الحمد لله.
هو انتي من محافظة السويس زي ما بيقولوا؟ زي ما بيقولوا انا من السويس، كنا متربيين في مصر الجديده. المفروض ان انا ما اقولش الداتا بتاعتي، بس محدش بياخد رزق حد، ما تزعليش. دي حقيقة. يعني يمكن الرزق لن ياخذوا بالي فاطمئن قلبي، خليهم زي ما هم كده بيشتكوا ويشتموا ويعملوا اللي بيعملوه. لو انت راجل عندك شنب صح انزل اشتغل. انت بريشر معاك. ايمي القمر، بحبك يا عمري، ربنا يوفقك. اللهم امين يا رب. يا نور، نادي لي نور بسرعه يا جماعه. نور، انا عايزه الرينج اللي كان معايا دلوقتي. ولع ولع، انتي نوتيلا، ولع ولع. شوفي احنا فين وهما فين، كفايه حنيه قلبك. تقريبا الحنيه ما بتنفعش مع الناس تقريبا، الله اعلم. تعالي كده شويه بس عشان مش هجري. يعني مش عارف، على الله حكايتنا. الدنيا كلها اتقلبت كأن دي 1% من 100 مليون. فين الرينج بتاع الريموفر سكين؟ الرينج اهو. هاتيه يا لوسي، معلش والله خدت بالي حاجه. لا التاني ريموفر سكين. وحضرتك في قلب الشنطه. ما انا عارف. هي واحده بعتها بتقولي اقري تعليقي المدام ايمي بعد اذنك. انا قريته. ايوه هو ده. طب. كبري دماغك، دايما قولي اللي فيه خير ربنا يقربه، واللي فيه شر ربنا يبعده. يمكن ده شر حبيبتي وربنا بعده عنك. عندك حق. قدر الله ما شاء فعل، اللي جاي افضل بكتير. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يا رب. هو الناس كلها داخله بتسال، انا نفسي اعرف اللي بتقرا الكومنتات دي بتجيبها منين. على فكره الكومنتات ظاهره عندي. هو مدام ايمي موجوده فين دلوقتي؟ حرموا لي حبايب قلبي. والله انتي ست جدعه وجميله. ربنا يخليكم لي يا رب. طول ما يوسف كويس كل حاجه كويسه. هو كان فرحان ان ماما مش عارف ايه وهتعمل، ونزل على التيك توك بتاعه هنعمل جمعيه واشتري قناه عادي جدا. عادي. معاك زايلو اميلو سبراي. حبيبتي يا ام يوسف ربنا يسعدك، رواقي يا قمرايه، ربنا يخلي لك يوسف ويفرح قلبك بيه من ام يوسف. يا رب يا حبيبه قلبي، يا رب يا رب بدعواتكم يا رب. ما تزعليش، البرامج كتير والقنوات اكتر. ما كادش يا جيم. اني اول مره اكلمك، لكن انا متابعاكي، ما يهمكيش حد ولا تزعلي نفسك. انا نفسي في ترجمه بس للحصه مش اكتر. من حق كل بني ادم يعترض على حاجه معينه، ده حقك، ده حقك فعلا. مبررك ايه بقى؟ مش اكتر. الهوجه اللي قامت دي كلها مبررك ايه؟ انا حبيت اسلم على حضرتك، وانا عامله عند حضرتك ازاله وبعمل عندك مايكرو بليدنج فرع اركيديا. بصراحه كلهم ناس محترمين زي حضرتك، ولسه ليا اعاده. تحت امرك يا حبيبتي، شرفتيني طبعا شرفتيني. اي فرع كلنا تحت امرك. انا شوشو من مصر وهعمل قناه ليكي مخصوص. يا بس يا ناس والنبي اسكتي لحسن يهجوا عليكي. النبي اسكتي. الضحكه الحلوه فين؟ حاضر والله حاضر. حبيبه قلبي اوعي تزعلي، انا سمعت اللايف، كملي في مشوارك طول ما انتي ناجحه. اوعي تحطي حد في دماغك ولا تحرقي دمك، احرقي انتي دمهم، اضحكي وغزيهم. في حد مزقوق عليكي عشان يحبطك، دايما موجود عشان انتي ناجحه فمحروقين. اللهم اجعل كيدهم في نحرهم واضرب الظالمين بالظالمين. انتي مش محتاجه شهره، اعملي العروض من قناتك مع الدكاتره. شكلها هعمل كده. يعني انا شكلها هجيب الدكاتره واحط الدكتور كده قدام امر واقع وانزل لكم بقى العروض. هو ممكن اجي اتصور معاكي وما اعملش حاجه؟ طبعا ممكن. انا من الكويت وبحبك جدا. حبيبتي فوق راسي، ربنا يكرمك ويسعدك يا رب. منوره الدنيا كلها. حمو اوفا يا دي فينا. اتابعك من تونس. فوق راسي يا حبيبه قلبي. لو عايزه اجي بس مدام ايمي اللي تكون موجوده. احجز امتى؟ بتحجزي وتقولي الحجز بتاعك ايه وانا بنزل والله لاي حد. هي بس النفسيه مش متظبطه مش اكتر. بصوا انا بطبيعه الحال ما بحبش الظلم، فتخيلي بقى لما انت تتظلمي فبتبقى وجعتي شويه مش اكتر. الله يسعد كل اهل السويس اللي طلعت ايمي. ربنا يخليكم لي يا رب. يولعوا متغاظين منك يا قمر. على ايه؟ على ايه؟ ليه؟ بقول لك يسيبك، انت جامدين ومفيش الا احنا. الحمد لله. هبطلها لحد ما نبطلها. بحبك يا حراقه. الله يسعد قلبك يا رب.
ربنا يعوضك، يعوض عليكي بألف خير، واوعي تزعلي. يا رب يا رب. وحش الكون. ربي يخليك. مش محتاجة برنامج، احنا بنشوف في اي مكان واي لايف واي وقت ومليون برنامج ما بيتشافش اصلا. والله قلت الكلام ده، بس كان دماغي اني اجيب الدكاتره قدام امر واقع. فاهميني اقصد ايه؟ مش اكتر. لان عشان دكتور يجي صالون دي جبتك على الهواء ونزلت في العروض، لان انا برضو سامعه النحت والشفط والحاجات دي باسعار كتير قوي. فانا ليا عليهم حبه سيكه. العميل بتاعي هيجي لحضرتك تخفيضه قد ايه؟ 50% قشطه. كل الستات تنحت، ايه المشكله؟ تعملي يا اختي جمعيه ب 30 جنيه في اليوم وفي الاخر هتبقي الدنيا بيس. فاهميني اقصد ايه؟ ده كان قصدي والله مش اكتر. اتعمل الموضوع اخد اريا تاني خالص. ولا والمذيعه، لا انا مش مذيعه ومش خريجه اعلام، وما قلتش ان انا هشتغل في التلفزيون المصري. انا قلت عقد واريا بشتريها زي غيري جت عندي انا وعملوا اللي عملوه. مش فاهمه. احلى حاجه فيكي دمك الخفيف وضحكتك القمر، وانك متواضعه جدا. انت اجدع من مليون راجل. هو في رجاله النهارده، هي كاتبه لك كده. هي في الرجاله دي الراجل اللي يدخل في بيج كله حريم ويعلق ويقول انتي وانتي ومش عارف ايه، يا اخويا انزل اشتغل بدل ما انت بتمد ايدك لامك ولا بتخلي مراتك تشتغل وتصرف عليك. طب ليه مش فاتحه محل في محافظه السويس وترحمينا من الناس اللي فاكرين نفسهم بيعرفوا يعملوا تاتو؟ الايجار عندكم غالي قوي. انا بدور في الاريا بتاعت سينما رينيسانس. دعواتكم ان شاء الله وهاخد مكان. حاضر. هي يا بيبي الانك بتاع البشر. ايوه حاضر. حاضر حاضر. خد يا بنت البرانيس. محمود تعرف تغير معاك 3؟ كلنا بنحبك يا ايمي. في ده وفي ده. 3 ار ال و3 ار اس. ال باشا اهو متضرب ولا عنده ازمه؟ نقاش شوفي التمرين. ازمه سيكا صح؟ هتفضلي ايمي تاتو غصب عنهم. لا ما انا هفضل ايمي تاتو. بصوا عشان نبقى صراحه مع بعض. ايه اللي يا بيبي؟ هفضل ايمي تاتو زي ما انا. والله لما يعملوا عروض ايمي تاتو هتفضل ايمي تاتو، ايمي تاتو عروض هتفضل ايمي تاتو عروض. كفايه الناس بتحبك من غير مصلحه. بالظبط. وانا مستنيه الحمد لله. الحب ده بتاع ربنا مش بتاع حد تاني خالص. ولا بيتباع ولا بيشتغل. يا رب لك الحمد. ربنا أمة محمد كلها بتدعي يا ربي. دي مش بفلوس لوحدها. ربنا ما بيتعاندش في الرزق. بكره تطلعي في اكبر القنوات وهفكرك. امنوا بالله ان انا اتعقدت. لان انا من الاول رافضه اطلع على قناه اساسا. الفكره اللي جات لي اني انا اشتغل مع الدكاتره لانها مش لعبتي، مش بتاعتي. مش بتاعتي خالص. احنا كأمهات بتحبل وبتولد، ومعظم الولادات دلوقتي بقت قيصري فبتعمل بطن ودماغ. نفسي الستات تبقى كامله متكامله. هتكلم عن التجميل، التاتو سي الشفايف مثلا عملنا روج ثابت. دكتور السنان يجي يعمل هولي سمايل. انت بتعملها بقد كده؟ لا 50% خصم. مش تربيس. انا بجيب لك لاينز اهو واشغلكوا عروض. دي كانت دماغي والله مش اكتر. مساء الخير يا ست، انا بموت فيكي. ربنا يرضيكي ويرضى عليكي. انا بتابعك من دبي. فوق راسي يا حبيبه قلبي. يسعد مساكي ويسعد وقتك يا نينا عيني. دي ناس حقوده، فكك منهم. باين قوي ان هم متغاظين منك. برضه ليه مش مجالي؟ انتوا فاهمين يا جماعه؟ تتغاظ مني ليه؟ لو مجالك ولا هو مجالي، الا اذا كنتوا بقى مسؤولين. اهلا وسهلا. عشان عروضي اللي فاشخه الواقع هنا. انت اريا تانية. انت اصلا قيمتك اكبر من برنامج وقناه بكتير. الحمد لله بحبكم. الحمد لله. ما تزعليش نفسك، يولعوا كلهم. الحمد لله. اللي عايزه ربنا هيكون بكل الاحوال. انا قسمك انا هنطلع فوق سيكا. بحبك قوي ونفسي اشوفك يا حبيبتي تشرفيني وتنوريني يا لهوي. تيجي انا وانت نروح مكان بعيد. هنروح كلنا. اروح النهارده انا ومحمود وبابليتو طبعا وانا ايه وركا. بس عن شرط هتقفلي التليفون. ايوه احنا اتفقنا. ايه يا بيبي؟ لا ده انا هطفش اهو. خليكي دايما واثقه في نفسك ودايما قهراهم وفرساهم
والمبرر كلها غيرانه والنفسيه هباء. مش كده، عارفه يعني انتوا فاهمين يا جماعه؟ اتحدى راجل زيك، مش ست مسترجله، بدل ما تدعمها، بدل ما تدعي لها، هي بقت كده يعني. معانا الكارنيه، اهلا وسهلا. الكارنيه عامله بيه ايه الكارنيه؟ والنبي قولي سال خير عليكم. سال خير عليكم، سال هنا، سال ورد كله عليكم كلكم. انا من السويس وبتشرف بيكي. شرف ليا يا يمين يا عيني والله العظيم. وحشتيني قوي، انا جايه لك الاسبوع الجاي. يا حبيبتي فوق راسي، تشرفيني وتنوريني. بعشقك يا قمر يا عسليه يا ناس. ربنا يخليكم ليا يا رب. احنا اللي نتشرف بيكي، عندك ضمير وعملنا عندك ولا اي حاجه باظت، وناس محترمه، كل اللي عندك زيك بالظبط يا نوتيلا. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. او كلام زي ده ينعنقبوا اي حاجه تانية. انا هاجي من تونس للسويس، ممكن اتشرف بيكي واشوفك؟ يا لهوي فوق راسي، انا في القاهره. السويس ما فتحتش لسه، دعواتكم ان شاء الله، بس الايجارات غاليه قوي، ودي معروفه عن السويس من زمان لان هي بلد البترول وصغننه. ان شاء الله ان شاء الله افتح هناك وتشرفيني. عايزه تشرفيني في القاهره فوق راسي، عدد خطواتي فوق راسي. انا خلصت يا روكا، تعالي بقى هاتيها كده. قيمتك اكبر من برنامج وقناه بكتير. الحمد لله الحمد لله. هات تيشو يا محمود تيشو. احنا غيرنا الكلر البتنجاني، عملنا براون. المشكله ان اللي عمل لها التاتو عشان عمله بدين درايه موت لي بصيله الشعر، بيشتغل عكس الشعرايه فموت لي بصيله الشعر. ان شاء الله ان شاء الله لما تيجي الاعاده هيكون الشعر طلع، لان انا مشيت نفس اتجاه الشعرايه، فيبدا يزرع تاني الشعر اللي اختفى ده. باينه توته؟ اه يا حبيبتي باينه. احنا تسلم غيرنا ايدك. الرسمه خالص والشيب تماما، حاجه تليق معاها ان شاء الله ان شاء الله. ربنا يتمم لها على خير يا رب. تسلم ايدك يا حبيبتي. تسلمي وتعيشي. فعلا انا بحبكم قوي قوي قوي، مش هزار، وحياه ربنا بحبكم جدا. جاكارا بقى يعني اسمها جاكارا، غيظ بقى العروض زي ما هي، اقسم بالله ولا الهوا. وانزل لكم عرض فاجر ابن فاجر بالليل. يا ريت يا ريت تسمعيها وتقولي لها حسبي الله ونعم الوكيل في اي حد يزعلك. اللهم امين يا رب العالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، هو وكيل، انا مفوضه امري ليه بس مش اكتر. ده رد. بحبكم بالله.